هاي البنكه مال المحل هي تذب مي، لعد الفيت ايش راح يسوي؟ اخذنا سيارة من صاحبنا نروح نجيب بيها اغراض وعطلت بينا. طبعا يا سبحان الله عطلت بالتقاطع مال القياره يم الفيتريه. والله الفيتريه عندكم فد سوالف، بنكه تذب مي صدق كذي، والنوب المبرده باردة، يعني عبالك تدري شنو؟ سبلت على 16، ما اعرف شنو الفيلم. هو البنكه ذبت مي، الفيت ما تريد يذب مي؟ يذب حامض حلو هذا. هاي احدى الطرق اللي ينشف فيها السيليكون هي النفخ. طبعا يا سبحان الله الفيتريه طلعوا لي بالسحبه ما ادري رزقهم، بس باع ضبط لنا اياها عدل فدوه. بس سؤال، هاي السيارة وين راح تقب بينا؟ بالفتحة الاولى ما انكسروا عطش تقب؟ ايه الحمد لله والشكر. هاي شغل ايدك وعاشت ايدك، واخيرا وصلتنا الكسرة وعطش، بس نروح نجيب غراض للتاهو. النوب حتى اليد مال السيارة مكسورة، باع شلون افتح الباب؟ لازم تطلع ايدك هيك من هنا وتفتح الباب. اقول لك زين، هي السيارة ليش شدوا لها water pump؟ احسن على مبرده. فتحنا ال water pump مال هاي السيارة، هذا متفلشه بيه ريشتين، وهذا ال water pump الجديد راح ينشد هنا يم اخويا بمنطقتنا. طبينا هنا المحل الفيتر اللي راح يبدل ال water pump، همينه بارد، ما اعرف شنو السر، المحلات مال الفيتريه تصير باردة. اشتغلت البنكات، اذا الشغل كله صحيح. وهسه كملت السيارة ونقفلها.